بهذا الصوب خوف ونار، واللي يحكي الصدق مكروه، والدنيا مسيت غروب، وخايف شابك بخايف وإيد بإيد، ورماد تشلبه متون الورد، والياس يوصل للزلوف يريد. خوف ونار وعشيرة من العطش هدت، تدور شفاه بيه تغني باسم الله، فزعت عالرياج تقول تطلب ثار. هذا الصوب كم قديس مهضوم وركض مرعوب، هذا الصوب ما مش للصدق عرفه، حرمة تحولت خيمة بعبايته، المنعتها الستر مصيوغ والعفة، حرمة جفوفها يعثرا بكل اصبع نب مخلين، من تدعي القيامة تصير راح تصير، ما شالتهن من الغيظ، قالت يشهد التاريخ الحمد لله على كل شي يصير، ما دام الله رايد هيج ما طحنا وبعدنا بخير. هذا الصوب كل شي محلل وموهوب، إله الصوت عدهم ينحسب كفرة، ولهذا السبب عبد الله بلبل كان من غرد عطش بالناس ما خلوه، مشوا له سهم يقطع درب نحره. هذا الصوب ما مش للفرج مكتوب، وذاك الصوب رايد حيل، وقبل لا تمشي شمس الله وتصير غروب، قبل الليل عراضة خيل جد تدبج بقلب الهيل. بذاك الصوب وادم ما تعرف العيب، الحنة تدوسها وتمشي وتغني بضحك للشيب. بذاك الصوب كل واحد يحب الله كتل مطلوب، بذاك الصوب جمع الريس متبدي، كم لون انشفوا يلقاه. بذاك الصوب خير على الوجه مقلوب، وذاك الصوب كله طفوف، غاد من الخيم ممدود ماي الماي، وبكترة شفوف جروف، ما حد يحكي بس السيف. وهذا الصوب وذاك الصوب المسافة اللي بينهن عمرين، عمر عفة وعمر للحيف، وتل ما يدري شنه السالفة ويبكي، بس يدري الدمع للزين. كسرت خاطره مريه، قتلها الخوف مدري الشوق، ويجرت نفسها تصيح شي يجيب الصبح يا حسين، شي يجيب الصبح، شي يجيب الصبح يا حسين.